أما التغير والثبات في الشخصية فتجتمع في الشخصية خاصيتان أساسيتين. الأولى الثبات، أما الثانية هي التغير. الثبات طبعا تظهر على شكل ثبات في الشخصية، ولما نتكلم عن ثبات في الشخصية بنحكيش إحنا بنقول ثبات في الشخصية يعني هو شخصيته ثابتة أو ملامحه ثابتة. إحنا بنتكلمش عن الشخصية كملامح، يعني إحنا بنتكلم الشخصية كأجهزة نفسية، كانعكاسات عن سمات موجودة لدى الفرد، ومن ثم نأخذ الطابع العام للسمات الموجودة عنده وبنتكلم عنه. هذه عن تعريف الشخصية. فإذا طبعا الثبات في الشخصية هي بتظهر من وين ممكن إحنا نتعرف على أنه الشخصية ثابتة أم الشخصية متغيرة. هي الخاصيتين التنتين الثبات والتغير موجودة في الشخصية. أما الثبات فتظهر على المواقف من خلال سلوكه وردات فعله في المواقف المختلفة اللي بواجهها في حياته، ومن ثم من خلال هذه المواقف كيف كانت ردات فعله، كيف كان تعاطى مع هذه المواقف، كيف تعامل مع هذه المواقف. كان تعامله إيجابي، كان تعامله سلبي، هل هو هادئ، هل هو حضاري، هل هو انبساطي، هل هو عصبي، هل هو قلق، هل هو متوتر، هل عنده مثلا عديم الإدراك في بعض المواقف، هل عنده بلادي، هل عنده لا مبالاة أو سريع الاستثارة. إذن المواقف هذه اللي أثناء ما بتعامل فيها في الحياة هي بتعكس إلنا صورة من خلال تعامله. السمة العامة اللي بتظهر عليه من أثناء المواقف هاي إحنا بنقدر نقول هنا الشخصية، هناك نوع في الشخصية ثبات من الشخصية. يعني ثبت إنه هذا الشخص شخص حضاري في التعامل، شخص هادئ يتعامل ويتفاعل مع الآخرين ومع المواقف بطريقة هادئة، يتناول المواضيع بطريقة سلسة من غير انفعالات. إذا معنى ذلك سمات الشخصية عنده الهدوء والاتزان. شخص آخر شخص عصبي، شخص سريع تقلب المزاج، شخص لا يدرك الأشياء كما هي، عنده تفسيرات سلبية للمواقف اللي بتواجهه في الحياة. إذا إحنا إيش بدنا نطلق عليه؟ أكثر من موقف صدر معاه هذا الموقف وأكثر من ردات فعله كانت غالب عليها هذه السمة، إحنا بدنا نطلق عليه شخص شخصيته الثبات في شخصيته، إنه هذا الثبات هذا في الشخصية إنه هذا الشخص سريع متقلب المزاج. طبعا الثبات ممكن أن يكون لفترة طويلة في الشخصية، يعني ثبات السمات عند الشخصية ممكن أن يستمر لفترة طويلة، يعني ما بوقف عند فترة معينة، ربما ما صارش تغيير في الشخصية. هنا ما نتحدث عنه من الثبات يبرز لنا دور أهمية التغيير. التغيير طبعا في الشخصية هي الشخصية تكلمنا خاصيتين أساسيتين، خاصية الثبات وخاصية التغيير. طب التغيير متى يحدث التغيير؟ في مواقف الحياة المختلفة. مواقف الحياة المختلفة يبدأ يتعلم خبرات جديدة مع استغلال الخبرات السابقة في الخبرات اللاحقة. يبدأ هنا في التغيير في بعض الأطباع وبعض السمات وبعض التصرفات. إذن التغيير يحدث أثناء فترات الحياة المختلفة والمواقف المختلفة اللي بواجهها الفرد أثناء حياته. لكن هل التغيير يكون لفترة محدودة أو لفترة من فترة لفترة من فترات الحياة؟ التغيير يكون طبعا من فترة لفترة من فترات الحياة. ليه؟ لأنه الإنسان طول ما هو موجود مع الحياة، طول ما هو بتفاعل مع خبراتها، بتفاعل مع أنشطتها، بتعلم من ثقافاتها، بتعلم مع السلوك من سلوكه مع الأفراد وسلوك الأفراد معه، بتأثر فيهم، بتأثر في المجتمع اللي عايش فيه، بتأثر بالمتغيرات الثقافية اللي بتحدث للمجتمع، بتأثر ببعض المتغيرات والثقافات اللي بتطرأ للمجتمع، بتأثر بالرأي العام، بتأثر برأي الأشخاص القريبين منه. إذا التأثير هذا اللي بيكتسبه من العامة أو بيكتسبه من الأشخاص القريبين منه، أو بتعلم سلوك جديد. ما احنا قلنا التعليم هو تغيير في الأداء، تغيير في أداء السلوك، لأنه بالفعل هو كانش متعلم، ما كانش يدرك، ومن بعد ما تعلم تغير أداء وسلوكه حسب ما تعلم. إذا معنى ذلك التغيير من فترة لفترة لحين ما يحدث تغير وتعلم جديد للمواقف وللحياة، ومن ثم بتعطي انعكاسات على الشخصية، والشخصية بتغير من فترة لفترة. لكن الثبات دائما ما يكون أكثر، لأن الثبات عبارة عن بعض السمات الخاصة لهذا الفرد، والسمات الخاصة هاي اللي
ميزته عن غيره، والسمات اللي غلبت على أطباعه السلوكية، غلبت على شخصيته، غلبت على تصرفاته، غلبت على أدائه، غلبت على طريقة تعامله وطريقة تعاطيه مع المواقف. إذا معنى ذلك الثبات يكون أحيانا لفترة طويلة. أما التغير يكون عادة في مراحل من مراحل الحياة أيضا، إلى جانب المواقف يكون من مرحلة لمرحلة، لأنه الإنسان ينمو ويكبر. الطفل يتغير عما هو عن أفكاره في الطفولة عما يكون في فترة المراهقة، وأكثر فترات التغير في الشخصية تكون في فترة المراهقة. ليش؟ لأن الضغوط الاجتماعية اللي تقع على كاهل المراهق، امبارح كان المراهق طفل صغير ما فيش عليه قيود اجتماعية، لكن مجرد ما كبر بدت القيود الاجتماعية، بدأ يشعر انه هو كبير. احيانا بشعر انه طفل، ولكن ابويه يحملوه مسؤولية انه هو كبير. كان بالامس يذهب يتعامل مع اللي بجيله من كلا الجنسين، الجنس فتيات وجنس ذكور. مجرد ما كبر وبدخل فترة المراهقة بدأ الأبوين يشعروه إنه هو كبير، والآن لا يجوز له التعامل في مجتمع مثلا زي مجتمعنا إنه يتعامل إلا مع أبناء جنسه. على سبيل المثال احنا نطرح مثال، من ثم هنا في ضغوط اجتماعية اصبحت عليه، والضغوط الاجتماعية هذه الضغوط اسرية بدأت تتغير في شخصيته، وبدأ يكتسب فترة المراهقة كمان التغيرات الفسيولوجية اللي بتطرأ على المراهق مع الضغوط الاجتماعية والتغيرات الاجتماعية اللي بتطرأ عليه، بتجعل عنده نوع من التغيير. لذلك نوع التغيير هذا احيانا يظهر تبعا لجنس المراهق. على سبيل المثال انه عندنا الذكور يبدأ التغيير في اتجاهاتهم تصرفاتهم انه مرتبطة بجنس المراهق نفسه، انه الذكور مثلا يميل الى المخاطرة، الى المغامرة، الى العاب القوى، الى الاشياء اللي بتعتمد عليه كجنس ذكوري. اما الاناث بتميل الى المحافظة، إلى الاهتمام بالجمال، إلى الخجل. كل هذه المسائل طبعا متعلقة التغيير بجنس المراهق. كذلك أيضا يتم التغيير في الشخصية لما بنتقل من سن المراهقة إلى سن الشباب، ومن ثم إلى سن الرشد. كل مرحلة من مراحل العمر يبدأ تغيير في الشخصية، لكن أكثر مرحلة إحنا بنعتبرها من المراحل اللي بيتم تغيير في الشخصية وبكتسب سمات أخرى غير السمات الموجودة كانت عنده، لأنه ينتقل من مرحلة الطفولة إلى مرحلة المراهقة، وتختلف تماما. مرحلة المراهقة يبدأ يعاني من ضغوط اجتماعية، يبدأ يعاني. يوم إحنا بنعتبره كبير وفي لحظة من اللحظات بنعتبره صغير، لا هو حاسس نفسه كبير ولا هو حاسس نفسه صغير. ومن ثم تبدأ الصراعات الداخلية مع الصراعات الاجتماعية، مع متطلبات الواقع الموجود من حوله، مع إرادته هو اللي هو كان معتاد على بعض العادات وبعض الألعاب أو بعض التصرفات والسلوك ويعتبر نفسه كطفل. من ثم الآن إحنا اعتبرناه مش طفل، أصبح الأبوين يعتبرونه إنه بدأ هو صبي وكبير، ودائما يسمعوه أنت كبير، لازم تتحمل مسؤولية، لازم تعتمد على نفسك. فهنا تبدأ عملية. طبعا هذا بالنسبة للتغيير. لكن ثبات الشخصية، كيف نكتشف ثبات الشخصية؟ كيف نعرف ونتعرف على ثبات الشخصية، السمات الثابتة للشخصية؟ طبيعي عبر المواقف المختلفة، والأخص السلوك إما يعني السلوك اللي بيقوم فيه هذا الشخص. على سبيل المثال إحنا نظرنا لشخص إنه عدواني، فهذا الشخص عدواني من خلال سلوكه في المنزل، سلوكه في المدرسة، في المنزل بخانق إخوانه، دائم الصراعات مع أهل المنزل، بيخرب بعض الأشياء الموجودة في المنزل، بيقوم بالتكسير، بيقوم بتمزيق الأشياء. إذا معنى ذلك دائما سلبي في التعامل. وينتقل إلى المدرسة، بضرب زميله، يأخذ حاجيات زملائه الآخرين، بيعمل نوع من الدوشة والمشاكل المستمرة. أيضا في مجموعة الرفاق مع أنه دائما بكون عدواني عليهم، أثناء اللعب بكون عدواني على الآخرين. إذا معنى ذلك إحنا بنستطيع أن نقيس ثبات الشخصية من خلال السلوك اللي بصدر عن هذا الفرد أو عن هذا الشخص في المواقف الاجتماعية أو في المواقف والأنشطة الاجتماعية التي يواجهها الفرد، ومن ثم إحنا نستطيع أن نصل إلى درجة ثبات هذه الشخصية. الخصائص النفسية دائما تكشف عن ثبات بسيط في المواقف، يعني دائما إحنا بنكشف عنا عن ثبات بسيط في المواقف الاجتماعية، لكن السلوك الغير
الغالب دائما والانطباع العام اللي يؤخذ على هذا الشخص من خلال ردات فعله، من خلال تعامله، من خلال تصرفاته، من خلال سلوكه، نستطيع أن نكشف عن ثبات شخص. طيب بناء على ذلك نستطيع إحنا من خلال هذا الكلام أن نتنبأ بالسلوك الذي يقوم فيه الفرد. يعني السلوك الذي يقوم نستطيع من خلاله أن نتنبأ أنه هذا السلوك ماذا يقوم في هذا الفرد ردة فعله، أو ماذا متوقع من هذا الشخص. والله لو واحد غالب عليه سمة العدوانية، إحنا نتنبأ من خلال هذه السمة ومن خلال ثبات هذه الشخصية أن نتنبأ أنه هذا الشخص لديه سلوك عدواني في أي موقف من المواقف. شخص آخر، فلذلك أنت لما بتيجي بدك تتوجه لشخص وتسأله عن موقف، تسأل عن شخصيته، تسأل عن أطباعه. منهم من تتوجه له يقول لك هذا الشخص والله هادئ ومتزن ورزين وتعامله طيب وتعامله إيجابي، فتلقائيا هذه السمة العامة. لكن أنت لو جيت سألت عن شخص معروف وثبات عنده ثبات في الأوصاف بتاعته أو السمات بتاعته، يقول لك اوعك تقرب له، ما تروحلوش، ما تسألوش، عصبي، سريع التقلب، ما بعتكاش كلمة. إذا معنى ذلك من وين هذا الكلام؟ الحكم أجى هذا من وين؟ من خلال المواقف اللي كان يقوم فيها هذا الشخص. طبعا فالثبات في الشخصية يظهر من خلال عدة نواحي. كيف يعني يظهر من خلال عدة نواحي؟ أول حاجة الثبات في الأعمال، يعني دائما عنده ثبات في أعماله، في اتجاهاته. البيزنيز والفاكتورز عنده في ثبات في اتجاهاته المختلفة في السلوك، أعماله، سلوكه، إيش أعماله بتكون وإيش سلوكه بتكون، إيش الطابع العام على سلوكه، كيف بكون سلوكه وكيف بتكون اتجاهاته. هل اتجاهاته سلبية أم اتجاهاته إيجابية؟ هل اتجاهاته داعمة أم اتجاهاته مثبطة؟ إذا معنى ذلك الثبات في الأعمال، نواحي الثبات في الشخصية، الثبات في الأعمال والاتجاهات والتصرف والسلوك. النقطة الثانية الثبات في الأسلوب، يعني أسلوب الشخص. يعني نستطيع أن نصل إلى الثبات في الشخصية من خلال الثبات في أسلوبه. فهو عادة الأسلوب الطبع العام، زي ما تكلمنا، الطبع العام اللي بتصف فيه هذا الشخص. الطبع العام دائما عنده أسلوب. شو هو أسلوبه؟ شو ردات فعله؟ شو كلامه؟ كيف تصرفاته؟ كيف المواقف المختلفة السابقة لما عرضت عليه كان كيف تعاطى مع هذه المواقف، كيف كان تعامله مع هذه المواقف. فعلى سبيل المثال بعض الآباء عندهم ثبات في السلوك، عندهم أسلوب سلطوي، تكون إما الأم أو يكون الأب عنده أسلوب سلطوي، هذا ثابت عليه، ما فيش مشكلة أسرية إلا يكون متسلط فيها من غير فهم، من غير وعي، من غير كلام، عنده هيك، هذا ثبات في أسلوبه. بعض المدرسين في المدارس عندهم ثبات في السلوك، انه عنده طريقة ما يتعامل معها، أسلوب يتعامل مع الطفل المشاغب، لا يقوم بعقاب الطفل المشاغب، إنما بقوم بتصرفات وسلوك اتجاه هذا الطفل بيعتمد على إنه إفهام هذا الطفل والبحث عن مشكلة هذا الطفل. مدرس آخر يقوم بالتعنيف المادي أو التعنيف المعنوي، كأن يضربه أو يشتمه أو يقوم. إذا معنى ذلك